السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكملوا في الجزء الثاني كما كنا نتحدثوا، وهما يديروا السيناريوهات المسبقة اللي هي الاستشرافية باش يبينك مدى قوته. قلت لكم في الماضي في احدى الفيديوهات انه الامريكي ما يحبش يتحدى الانسان، الامريكي يحب يتحدى الله ديريكت، باسكو هو كاع حنا اللي رانا في الارض يا ودي حنايا ما عندنا حتى قيمه. الامريكان علاش يديروا هكذايا؟ الامريكان يديروا هكذايا باسكو هما ديجا الاعلام تاعهم اعلام قوي. علاش قوي؟ قوي ماشي بالكاليتي، القوي في الاعلام تاعهم انه آه، يديروا لو باز، سيتادير عندهم لي مويان باش يختار عليك قصه ويدير لك كاع واش يخصها. هذا اللي قلت لكم في وادي الذئاب واحدة من الحلقات، قلت لكم باللي بوليوود وهوليوود ما نداروش باش يسليونا، نداروا باش يوجدوا السيناريوهات تاعهم. روماركيو جميع الحاجات الكبار الجلل اللي صراو في العالم كان عندهم فيلم يمثلهم. هذا الشيء اللي رانا فيه دوكا في كورونا راهو مرتبط بفيلم اكويليبريوم ومرتبط بعده افلام تاع لي زيبيديمي تو سا. مي مالغري بان لك باللي كيما هذاك تاع الفيلم اللي تكلمت عليه واحد المصريه هو صح. غوينيت بالترو، فوالا غوينيت بالترو هذه في فيلم تروح للصين وبعد تعاود تولي وتصاب اون ايبيديمي من الخفاش وبعد كي توفى وليدها وكذا وكذا. بصح مالغري سا كاين فيلم كبار كيما اكويليبريوم تصرف عليه فيلم هذاك، وبيان سور بينو له كيما بار اكزومبل تيتانيك القصه الحقيقيه ماشي اللي تاع جاكو غوز، ماشي القصه الرومانطيقيه اللي كنا نشوفوها، هي قصه نتاع تخيلوا باش يقتلوا 3 برك عباد يهود ما كانوش حابين ينفقوا على القضيه الصهيونيه، فتم اغتيالهم وفوتوهم هما في بلاصه كاع دوك الخوا. هي في الحقيقه لا جبل جليد يضرب فيه ولا والو، هما كانوا مبرمجين من الاول باش يطيحوا. وكان ظهر كتاب 14 سنه من قبل الراجل يوصف وصفا شاملا باللي كاين باخره كبيره. باسكو علاش التيتانيك كان من بين اكبر الباخرات، كان كوين ماري وكان تيتانيك في ذاك الوقت، ما كانوش كاين بواخر كبيره بداك الاخر، وكانت اكبر باخره في العالم في هذاك الوقت. دونك هذيك القصه اللي جات 14 افون اللي وصفت كيفاش يخبط في حجره وكذا، نورمالمون شوفوا هما واش يديروا، هما يوجدوا بما يليق بهم. على ذيك تبان هذيك الضربه الصفه تاع الغيبيه. نعاودوا نوليو دوكا لاسبي اجتماعي فيما يتعلق بكورونا في بلادنا. انا ما نكذبش عليكم، خرجت وقيله عندها يومين وقيله يوم الاحد ولا يوم الاثنين، ماشي يوم الاثنين، يوم الاحد خرجنا باش نقضيو احنا في الدار عندنا، نقضيو مره في الشهر باسكو نخدمو كذا، ستادير نديرو لو غافيتايمون مره في الشهر باسكو ما نقدروش نخرجوا كل يوم وتروح قضي تاع كل دقيقه، وكمان باسكو المنطقه اللي نسكن فيها شويه بعيده على المدينه. المهم كي خرجنا شفنا واحد الظاهره بين الناس اللي هي يعني يتكلبوا باش يروحوا يشريوا، والقضيان تقولي رانا في رمضان، انا حسيت روحي راني في رمضان باسكو هذيك الظاهره نشوفها غير في رمضان، الناس اللي تقضي بالكميه الكبيره هكاك. وبيان سور طاحوا على المواد كما يقولوا اللي تاع زعما كما يقولوا لو غافيتايمون، سيتادير الحاجات كيما الدقيق كيما يعني واسمو المعجنات وغيرها. وشفت باللي هذه الظاهره راهي في العالم الكل ماشي برك في الجزائر. انا مش حنتكلم على هذه باسكو يخرجوا دعايات يقول لك بلي كذا وكذا، وبلي ما شاحين يكونوا لي غروسيست، وبلي الاسواق مش راح تطعم وكذا وكذا. الاجراءات التي اتخذت من طرف الدوله، هي الدوله منايا ما تعرف شنو هو النتيجه تاعها، باسكو علاش كاين بعض التصرفات داروهم صحيحه، وكاين بعض التصرفات نقدروا نقولوا تدخل في اطار اللي ما عنده حتى فايده. لماذا؟ مثلا انك تمنع، ما تقدرش تمنع الناس يخرجوا من ديارهم، ما تقدرش تمنع الناس انها ما تلتقيش ببعضها، وانها ما تديرش اعراس، وانها ما تموتش، باسكو دوك ندخل هذه في ضربه الكورونا هذه وعلاقته بالموت. انا ما نكذبش عليكم، من بين المشاهد الساخره اللي شفتها في حياتي، دخلت لعند بي سي باش نشري واش خصني، ايبا كاينه واحد السيده حطت الخمار تاعها على الفم ديالها هكايا، زعما جوكم كواقي مني ومن سيد اللي كان يبيع، وبواحد الطريقه زعما كيما نقولوا مشككه وكذا وكذا. كي خرجت هذيك السيده ضحكنا انا واللي يبيع، ونطقنا فيه دقيقه واحده. قلت له وقيلا حنايا هو كورونا لو كان جاب بنادم، باسكو علاش
التصرف تاعها كان غير مؤدب، لانها اعتبرتنا حنا عدو، وماهيش عارفه اسكو مرض ولا ماشي مرض. حنا ماشي مرض اكيد، الحمد لله يا ربي، ربي يسترنا. الناس بالغت في رد الفعل تاعها بشراء المعقمات الكحوليه وبشراء الاغطيه هذوك الاقنعه وكذا. الناس في اوروبا وفي امريكا اللي يغطي فمو سافودير مصاب، مش كل واحد ماشي مريض ولا الاخر زعما باش يحمي روحه من الثاني. اون بليس المرض ما شرحوهش مليح. المرض هو عباره عن المرض هو عباره عن كما يقولوا انفلونزا ماشي مليحه، انفلونزا. والناس اللي قتلتهم باسكو كان عندهم امراض كرونيك مصاحبه لهذه الكورونا ما قتلتش غير واحد اللي كان ضعيف، اللي عنده مرض مزمن، باغ اكزومبل انسان كبير مسن او انسان اخر. لي جون اللي قتلتهم باسكو هما كانوا حاملين المرض. الناس ما فهموش هذا الشيء وخافوا. دوك حنايا من المنطلق تاعنا الاسلامي والديني، انا هذيك المره حبيت نقول لها حاجه، نقول لها بلي يا ودي انتي دوكا كي راكي تحمي في روحك اسكو مش راح تموتي؟ ماشي معناها بلي اني ما نحميش روحي، بصح معناها اني ما نبالغش. حنا ناس مسلمين نامنوا بقضاء الله وقدره. حاجه ثانيه، الناس واحد يلبس كليبوط تاع الجلد، واحد يلبس كليكون، يبدي يقتلوني بالضحك. انا عمري ما تخيلت بلي في الجزائر نمشي ونشوف ظواهر كيما هذه، باسكو حنايا جينيرالمون شعب كيما يقول لك غير مبالي. الشيء اللي فريمون يعني استعجبت له هو انه الناس بلا ما يفهموا بداو ينفيستيو في الفات انه بعد شر سي اون غراند ايبيديمي. الجزائر ما فيهاش عدد حالات كبير كيما في بلدان واحد اخرين، كيما في الطليان اللي في نهار واحد طلعوا 5000. يسامحوني، هذه ما كاش منها. مام هذه باش يطلعوا 5000 هذه وهما كانوا لي فيل تاعهم ديجا كانت فارغه على عروشها منين لصق لهم المرض. دونك لا كارونتين كانت بدات والحجر الصحي كان بدا في الديار. الناس حتى ولاو قالوا لها خدموا في الديار كما في دول الخليج والامارات وكذا، بعثوا الناس لديارهم وقالوا لهم تخدموا من الدار. منين راح تجي حالات اكبر؟ ما كاش التقاء، ما كاش لقاء، ما كاش ناس مرض بزاف. دونك سكي فدير كاين حاله من ليكزاجيراسيون كما يقولوا، يزيدوا اكثر من اللي كاين. وقلت لكم بعض الحكومات في العالم استغلت هذا الامر باش تريقلي مشاكلها. روماركيو دوك هاد ليبيديمي تقعد طونك بعض المشاكل تاع بعض البلدان ما تحلتش، من بيناتها فرنسا سا بروفيت. على بالكم ماكرون راهو يولد في الخطابات. ماكرون سي فري كي يهضر خطابات طوال وكذا، وهو يدير لو موديل شيراك. لو موديل شيراك مع الاول كان يبدا 2 3 4 مينوت. Chirac c'était connu, c'était quelqu'un qui parlait beaucoup par rapport à Mitterrand, par rapport لواحد اخرين. يبدو انه الاخر من المدرسه ديالو ماكرون. الو ولات الكورونا مناسبه ليه باش يتكلم في هذا الامر في كل مره تشتهي نفسه كما يقولوا، باش يحل المشاكل تاعو. باسكو كاين دول اوروبيه يطيحها في مازق كبير، راه باش تحل المشاكل تاعها تقدر تستغل حتى مرض كيما الكورونا. باسكو هذا الاتفاق العالمي حول التدابير المتخذه وكذا. واذا كان البلد الاصلي يقول لك خلاص صبت الدواء، واش معناها اللعبه خلاصت، بصح كاين اللي راهو مازال يزيد يستثمر فيها. لازم الانسان يكون عنده عقل باش يفكر، وما لازمش تكون اختصاصي او مختص في ميدان ما، لازم تفكر بعقلك. يفو فيغ لا ريزون، ويكون عندك شويه ثقافه. الامور هذه كانت سبقتها امور تاع الا شفيتو الجمره الخبيثه وتاع الخنازير وتاع واسمو الايبولا اللي دارت حاله في واسمها في افريقيا. هما باش يحكموا مرض نورمال عاقل دوسيل يدخلوه للمختبرات ويطوروه بطريقه انه ما يكونش عنده العلاج فيقتل الناس. هذا قتل نتاع الناس الجماعي هذا يدخل في مصلحتهم في عديد من الامور. اولا الاقتصاد العالمي دوك يتحرك اكثر. انا عمري مشت لي سوبرات يمشيو كيما هاد اليامات هذوما ويزيتي تالمون كونطون. واحد لا سوبرات بلا ما نذكر الاسم دخلت ليها، ولاو لي كيسيي يتمسخروا مع الناس، داروا الميزون سين باش يضحكوا الناس تالمون كانوا فرحانين من الارباح اللي كانت تدخل لهم. لي جون اون بروفيتي، لي كوميرس، لي زيبيسيي زادوا في لي بري. الوسم تاع المضاد نتاع الكحول هذا كان يدير واقيلا 7000 8000 دوكا يدير 17 25000. يعني الناس بروفيتات من كل شيء، حتى السميد والفارينه الدوله ما طلعت لهمش في البري.
راهي ils ont profité à cela et ils ont fait des bénéfices. دونك راكم تشوفوا انا عندي الناس اللي عملوا هاد الشيء هدايا هما الناس كيما بعد الشر في الحروب اللي دي بييو لي كادافر، ستادير واحد ميت وتروح تنحي له الخاتم وتنحي له الساعه وتنحي له الاخر. هذه على بالك في بعض البروتوكولات نتاع المؤسسات العسكريه في العالم كيشوفوه يقتلوه ديريكت. هذا ما يعيش واحد اللي يبيي في ليكور. احنا واش رانا نشوفوا دوكا البروفيتاج في الناس حيه، سيتادير انت تشوف كاينه ازمه تبروفيتي منها باش تطلع البري. هذا تصرف تاع واحد يهودي ماشي تصرف تاع واحد مسلم. اون بليس بالنسبه للمسلم احنا نموتوا ما اسكو دوكا كي جات كورونا نموتوا غير بكورونا باقي وقف التنفيذ. ياك اللي يكتب له ربي يموت باكسيدون يموت، اللي يكتب له ربي يموت موت الفجأة يموت. كل واحد لا تستقدمون ساعة ولا تستأخرون. ونقول لكم دوكا في الاخر يعني باش نكمل هذا الجزء هذايا، يا ولدي احنا بعدنا على ربي. الناس يا اخي حضرت غير كيما قلت باللي تبدل الكومبورتمون تاعها. من بين الكومبورتمون اللي تبدل الناس ولات ماديه بزاف، ولا ما يتكلمش معاك اذا ما كانش مصلحه ماديه بينك وبينه. والحاجه الاكثر اليما انه نحن مسلمون الا بالاسم. علاش؟ باسكو الاسلام يقول باللي الدين دين معامله، سيتادير انايا ما نخطفش ما نسرقش الناس نهار كامل يتهضر على السرقه، نهار كامل اخر انا شفت بعيني الناس تسرق عينك، الناس اللي راهي تبيع في البيع الالكتروني، الناس اللي راهي عباك يسرق فيك عينك ويضحك معاك ويقول لك ما على باليش هكذا. وانت يا اما تكون يعني كما يقول لك تسلم بالامر الواقع بيان سور وتخليه يسرقك والله غالب وما كاش كيفاش دير وتوكل عليه ربي، والا اذا كما يقول لك تنتفض. وحتى اذا انتفضت لمن تروح تشكي؟ ما كاش وين تروح تشكي. دوكا الناس راهي تظلم في الناس راهي تسرق في الناس ويهضرون هكا على السرقه بلا ما نتكلموا على واش تكلمنا لا دانيير فوا تاع الناس اللي تاكل في الوقت، الناس اللي تسرق في خدمتها، الناس اللي ما تقومش بالواجب تاعها كما يجب. هذا كامل هذا ماشي تاع مسلمين، هذا كومبورتمون ماشي تاع واحد مسلم. دير كو جو سوي مسلمان سا في با دير بلي نشهد برك نشهد ونصلي ونصوم والاخر. حتى حسيت والله البارح في موقف مضحك شفتو في الفيسبوك، اني حاسه مام كان يلحق علينا رمضان بالكش ما يعطيوكش فتوى يقولك ما تصوموش رمضان. وشنو هذايا؟ حنا الدين تاعنا يكمل بكورونا ولا ما بكوروناش. الناس ولات بلو فيولونت، الناس ولات ما توليريش بعضها، الناس ولات ما تحبش تتعامل مع بعضها، كل واحد فينا دخل في خليه يعني تاع الصح يزون غيسي اسكو انهم يقسمونا الى اطراف يعني. ولينا ما نخموش في القضايا كما نقول لك تاع الامه الاسلاميه. نهار اللي هدرت على الهند قالوا لي روحي جيبي بيي وروحي للهند، وهما نهضر على المسلمين يشهدوا لا اله الا الله محمد رسول الله كيما انايا. مي باسكو هنوده دخلت النظريه تاع سميشو تديش عليها غلقوا عليها في الدار. الطفله اللي كانت حابه تتزوج من هندي مسلم. المهم ولينا يا ربي وقضايانا ويا ربي اذا كنا نفكروا فيها بشكل سليم. القضيه الفلسطينيه روماركيو غير كي تخرج سقط القرن ولا تخرج حاجه واحده اخرى باش الناس ولا تتكلم تاع الصح ينطبقوا واحد زوج ايات ربي سبحانه قالهم في القران تاع الهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. والايه الثانيه هي لنبلونكم بنقص في المال والانفس. يعني رانا فيها تماما. اسكو هذا غضب تاع الله سبحانه وتعالى؟ احنا كمسلمين لازم نفكروا، لازم نراجعوا انفسنا. اسكو غضبنا ربي؟ اسكو ربي سبحانه ينتقم منا في امر ما؟ باسكو فريمون المسلمين هان عليهم الامر تاعهم. ولينا ما نفكروا في بالو، نفكروا غير في الماديات، نفكروا كيفاش نعيشوا داك النهار، كيفاش نكملوا نهارنا بطريقه مسروره. ما على باليش هذا صح حق كل انسان، ولكن الانسان ما يهملش القضايا تاع الامه الاسلاميه تاعو على الاقل. النقائص كاينين بارتو. الناس اللي بدات تقول لك كوكب اليابان، واش من كوكب اليابان؟ نروح لليابان. اول درجه انتحار راهي في اليابان، اول عاهات نفسيه ومرضيه ما كان لها ندخلوا في التفاصيل راهي في اليابان. الناس تعيش وحدها، الناس تموت وحدها. تكري قبرك او تشري قبرك ب100,000 دولارات قبل ما تموت. الوحيد اللي الرفيق تاعك هو كلبك اذا كان عندك كلب حاشاكم يعني. والياباني يموت وهو يعمل. سي فري كو العمل مليح والعمل عباده، ولكن ماشي حتى راني قاعد في البيرو حتى نموت نطب ساكت هكذا. الحياه فيها العمل وفيها امور اخرى.
وزيد يموتوا على واش؟ على بالكم الفقراء في اليابان ماشي كاع كيما الفقراء اللي متخيلينهم. يديروا خيم ويديروا الاخر، بصح تشوف الفقير في اليابان يشفك اكثر. علاش؟ باسكو نقي في ذاته وعنده كل شيء والاخر. بان الصباح يخليوه يحط، الصباح ما يخليوش يحط الخيمه، ما يحطهاش حتى في الليل، يدبر راسو يموت ولا يروح لاي المريخ ولا باش يحط روحه. والياباني الفقير في اليابان هو انسان برك قطع عليه الراتب تاعو فقط. تخيلوا كاين ناس في بلدان واحده اخرى مالغري مقطوع عليه الراتب، ما عندوش دي ريسورس، مي كوميم يتسمى مستورها وعايش عند دارهم. في اليابان يحبس منك الراتب صاي سي بون، ما فيها لا داركم لا والو لا والو. دونك كيف ندير؟ كاين ناس يبدا يقول كوكب اليابان، واليابان لحقوا والاخر على جازو دو بوطا كما يقولوا زياده يعبصهم. يقول هذاك هو التقدم. التقدم ما راهوش المفهوم اللي رانا فاهمينه، سي با برك دو لا تكنولوجي، سي الراحه النفسيه، سي الرفاهيه. الرفاهيه هذه وشنو هي؟ الرفاهيه ماهيش في زوج قفلات زياده، الرفاهيه راهي في بالك، في خاطرك، في انك تفكر كما تحب، يكون عندك الحريه في التفكير ويكون عندك الحريه في العيش كما تريد. ربي سبحانه هو اللي يحاسبنا، هو اللي فوقنا. كاين ناس واحد اخرين ثاني كان يا روماركيت باش نخرج شويه من الوسمو ومتعلق بالكورونا، يبدا يقول لك ربي راهو غاضب علينا، ربي راهو الاخر. سي فري نتسائل اسكو ربي غاضب علينا، نتسائل اسكو ربي الاخر، بصح ماشي معناها بلي ربي نديرو بلي استغفر الله يا ربي راح يتعامل معنا كي الوحش. ربي خلقنا وما يضيعناش. والكورونا ما هي الا مرض كيما امراض واحده اخرين. يعني الانسان صح يدير الاحتياطات تاعو، ماشي حتى تولي كي واحد يقرب منك تبعد عليه، واحد كي انسان ديسكريتمون يقوم بالامر اللي لازم عليه. وقلت لكم راهي حكومات اوروبيه كبيره استغلت فرصه الكورونا او ضخمتها باش تستفيد منها سياسيا، باش يكون الاستقرار السياسي للانظمه تاعها. وكاين انظمه واحده اخرى احنا ما نقدرش نهضر عليها، ماشي باسكو ما نخافوا لا، بصح الانظمه عندنا حنايا في افريقيا وفي بلدان الدول العربيه ما وصلوش لهذيك الدرجه اصلا نتاع باش يخمم في هذه الامور. صحيح يستغل الامر من ناحيه كذا من ناحيه كذا، ولكن ما يقدرش يروح لبعيد باسكو هو اصلا ماهوش في درجه متقدمه. والتقدم هنا ماهوش تقدم تكنولوجي ولا تقدم ولا تطور، ولا التقدم في التفكير الاستراتيجي. هما عندهم حاجه مليحه، الوحيده اللي فيهم انهم يخموا استراتيجيا، وعندهم مخططات بعيده المدى باش كي يوصل يدير لك انسان قبل 20 سنه ومن بعد كي يطبقها وانت تشوفها على انها غيبيات. هذه سي غراف، صافي دير بلي هذايا راهو فات الشيطان اللي هي الله يلعنو يخزيه، فات الشيطان باشواط. دونك سكي دير حنا ما عندناش التفكير الشيطاني عاده. عندنا انظمه تحب تقعد وتحب كذا وتحب الاخر، بصح ما عندهاش هذاك التفكير زعما تروح يخمم 5 سنين ولا 10 سنين، ما عندهمش التفكير الاستشرافي. المستشرقين اصلا كي بداو المستشرقين هذو واش كانوا يديروا؟ من بين الاعمال تاع واحد المستشرق هو انسان اوروبي يعيش في الشرق، بصح واش الفكر تاعو واش كان؟ يكتبوا كتب زعما باش يديروا دي الاستشراف هذا بطريقه اخرى، يحوسوا يغرسوا بعض الافكار في الشعوب العربيه اللي كانت محتله ذاك الوقت. فيحوسوا ذوكا النتيجه تاع المستشرقين. انا نشوفوا هذوكا في الضعف والتخاذل، ونهار كامل نحوسوا غير واحد يحوس يسجل روحه في لعبه باش يدي $1,000,000. شوفوا دول الخليج راهم يطمعوا في الناس ديجا غير لعبه الحلم وحده تكفي، ولعبه الحلم وحده تكفي. اروح شارك نهار كامل هو يبعث في لي زساماس لاماماس ما على باليش واشن باش يدي $3,000,000. هاو يا سيدي وجعلوك دي $3,000,000، شحال دير لك $3,000,000؟ اون بليس اسكو حلال كي ديتها بلا تعب بلا شقا بلا كذا؟ ولات الناس يعني واش حبيت نفهمكم باللي الناس ولات ما تسالش على الوازع الديني، تسال على الوازع البطني اللي هو الدراهم. هات برك واش يزيد يربح اكثر، هات برك واش يزيد يرتاح، هات برك واش يزيد. المهم هذا هو باختصار كورونا. من جانب اخر تكلمنا على بعض لي كومبورتمون تاع الناس. انا ما نكذبش عليكم نختمها بهذه وانا مسؤوله على كلامي. كاين بعض الناس سبحان الله ربي يكشفهم بهذا الكورونا، باسكو علاش كاين الناس على باليش
في الفيسبوك عنده 100 شخصيه، في اليوتيوب عنده 600 شخصيه. بصح سبحان الله كي يكون اون ديريكت عنده كيما يقولوا اون ديريكت اون بيرسون، عنده شخصيه واحده اللي هي الحقيقيه ديالو، فتظهر امام العيان وعينك ما تشوف الا النور كما يقولوا بالمصريه. دونك سكي فو دير تكشف قدامك هذاك العبد هذاك بشجاعته باخطائه بيان سور اوني با بارفي، مي كاين الناس والله العظيم غير بزاف اون ديغي طاقية الإخفاء كون جات بنادم، يعني كان عبد ورجع بنادم واحد آخر. الإنسان ديجا أصلا يحشم مع روحه باش يكون على قد المسؤولية ويكون على قد واش الناس تعرفوا به، وإذا كان ما يقدرش يا سيدي جبد روحك ما كاش مشكل. بصح الناس واش راهي دير خطات تشوفهم برا والله غنموت بالضحك. انا نخرج ما ندير لا كمامه لا ندير لا والو، جو في اتونسيون بيان سور، مي ماشي حتى الناس انت بعد عليا، انت ما تسلمش عليا، انت ما، انا ما عنديش هذيك الطبيعه هذيك. الانسان اللي مريض يبان مريض، والكورونا تشبه بزاف لاغريب. دونك اي واحد يسعل ولا نيفو يستيل حاشاكم ولا الاخر، راكم عارفين بلي كاينه اون بوتيت سوسبيسيون، مي سافو با دير بلي نروح نعزلو بعد عليا وما تدورش بيا وما تهضرش معايا. حصلوا عليكم اقسم بالله اللي شفت العجب هاد اليومين الاخرين. ان شاء الله ربي يحمينا ويحفظنا وربي يهدينا جميع، ونقول لكم مع السلامه الى اللقاء القادم. راح نتكلموا على موضوع اخر. مع السلامه.